اللهم صل وسلم على حبيبنا الشفيع الكريم المنظور مولانا محمد وسلم ورد الله تبارك وتعالى عن ساداتنا وصحبه رسول الله اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا شكيرا حمدا نعما، حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بالجلال وجهك الكريم العظيم سبحانه. سبحانك لا نصري ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك انت الحق حتى ارضى الحمد اذا رديت لك الحق بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم انا لنبيك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك الهدى والتقوى والعشق والغنى. اللهم انا نسالك علما نافعا وحلالا طيبا وواسعا مباركا. اللهم ربنا تقبل وانشئت ونقرا القران العظيم ونعبد ما سكتنا واتقنا وصليت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تحيه واسعه ورحمه نازله وبركه مرشده يا مضاد حبيبنا شمل وترك عيون سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم والى جميع قوله الانبياء والمرسلين والاولياء والشهداء والصالحين والصحابه والتابعين والعلماء والمسلمين عجل جميع الملائكه المقربين ربنا رجع الحكومه المسلمين والمسلمين والموحدين والمؤمنين المشرق تربيه مقاري فاتنا وقهر خصوص آبائنا وأبنائنا وأجدادنا وجدادنا ونحص خصوصا ثم إلى الرحيم وتصل بالنقلة ما دخل ثم إلى الريب هاشم من قلة ثم إلى الركان يا فلك ثم إلى ركيب كرفين في رشوة ثم إلى رحلك مسل في الفلك ثم إلى الريب كرفين ثم إلى رحل خادمة بنتيك ثم إلى رهيب جميلة بنتي جبل ثم إلى الرهيب وزينة بنت هجي أمري ثم إلى الرهيب جهرة بنت هجري ثم إلى الرهيب فرادي بنت هجري ثم إلى الرهيب صعب بنت هجري ثم إلى الرهيب جدي بنت هجري ثم إلى الرهيب فطر بنت هجري ثم إلى الرهيب أمر بنت هجري ثم إلى الرهيب كرب بنت سجم ثم إلى الرهيب مالك بنت كتا ثم إلى الرهيب عبد بنت عبد ثم إلى الرهيب جمعتي بنت زوجة ثم إلى الرهيب مصطفى بنت سجم ثم إلى الرهيب ثم إلى اللهم اغفر له وارحمه وعافي وقدر حسن اغفر له وارحم خالفه وخالق له وحضاري اللهم اغفر له وقدر الحمد لله والحمد لله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل قبورهم روضه من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفره من خضر الارض. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربهم صغارا وللجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموال انك السميع القريب مجيب الدعوه يا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا والاخوان الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا تب لنا وذرياتنا بقدر عين واجعلنا للمتقين الصالحين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخل الجنه مع الابرار عزيزا وفاري رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.